وبركاته. متتبعين ومشاهدين، كي دايرين؟ لاباس؟ كي دايرين مع الصحه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. خوتي خواتاتي داخل الوطن وخارج الوطن، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كي داير مع هذا الجو؟ نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. اليوم انا بغيت نشارك معكم الغديوه ديالي. كما كتشوفوا الغديوه اللي تتجي حلوة ومالحه، ماشي مالحة ماشي، المهم هانتوما كما كتشوفوا اللحيمه وضعتها في الطاوه. المهم هذه هي اللحم، وحك عليها راس البصله كبير وخمسة الضروس ديال الثومه، 5 الضروس ديال الثومه وراس البصله كبير. دوزو المقادير الاخرى ان شاء الله. التوابل: الخرقوم، كمون، معلقه صغيرة من الجهة الخرقوم، الكمون، معلقه ديال القزبر كابس مطحون، معلقه ديال الابزار، معلقه ديال سكنجبير، راس معلقه ديال القرفه. معلقه صغيرة ديال الملحة، 2 معالق كبار ديال راس الحانوت، 2 ديال وريقات الرند ولا وريقات سيدنا موسى. كما كتشوفوا عندنا كاس الزيت الكبير اللي هو دايرة الزيت البلدية اللي هي زيت العود، مخلطاها، ونص ديال سميتو ديال زيت المائدة، الزيت الرومية، خلطوهم عندي هنا. هذا الكاس كيهز نص لتر. سمحوا لي يدي جات في الكاميرا، بعدو يدي شوية. المهم هذا الكاس هذا كيهز نص لتر، مخلطه زيت العود وزيت المائدة، زيت البلدية وزيت الرومية، نص بالنص. وعندي هنا ضامات البقري. غنشحر هاد اللحيمه مع هاد العطريه والبصيله اللي حكيت معاها، ونديرها تشحر فوق البوطه، وعاد نوضع فيها الماء ان شاء الله. نتوما كما كتشوفوا وضعنا في الطنجره ديالنا تقلى اللي هي تشحر، وتقلى الزيت وتقلى داك البصله واللحيمه تقلى في الزيت. وعاد ان شاء الله غادي نديرو عليها شوية ديال الماء ونقصوا البوطه على العافية مهيله، تكون ما تكونش مجهده، ونخليوها طيب على خاطرها. وغادي نمشي نفزيك الزبيب، ان الزبيب تنرطبوه بشوية ديال الماء سخون ونخليوه يرطب. وفاش طيب اللحم ان شاء الله غادي نوضعوا فيها الزبيب وشوية ديال القرفه وسكر سنيده، وكيجي الطبق ديالنا ألذ ما يكون. وخليكم معايا حتى النهاية ان شاء الله. هانتوما كما كتشوفوا هذا هو المقدار ديال الماء اللي وضعت فيها بركة. هذا هو المقدار ديال الماء اللي غادي تطيب فيه ان شاء الله اللحيمه، لان غطيب على العافية مهيله. ما تجهدوش البوطه البنات، ما تكونش البوطه مجهده بزاف. المهم نطيبوها على العافية مهيله. نتمنى كنصور غير بيدي، مرة كنزعزع هاك مرة هاك. المهم البنات هذا هو المقدار ديال الماء وصافي. غتغلي غير تغلي شوية صافي، غادي نقصوا البوطه ونخليوها تطيب على خاطرها وصافي. وكنوضعوا فيها الزبيب ديالنا وسميتو وسكر ومعلقة ولا 2 معالق ديال القرفه، معلقه كبيرة ولا 2 معالق صغار ديال القرفه. وهذا الشيء اللي كان. وخليكم معايا حتى طيب الطنجره ديالي ان شاء الله. هانتوما المشاهدين، هانتوما حبايبي، هذا هو الطبق ديالي. هذا هو الطبق خفيف ظريف، نتمنى يعجبكم، لان كنت غادي نصور معكم الطنجره ونصور كل شيء معكم هكا، ولكن ما عنديش لي قبض لي التليفون، يد يصور ويد سميتو، راكم عارفين صعيب الحال. المهم انا حتى غرفت في الغطر وعاد بغيت نقدم معكم هذا الطبق. نتمنى يكون خفيف وظريف على قلبكم. وما تنساوليش ال commentaire، بصيمة والتعليق من يديكم الزوين. الله يزين الايام ديالنا وديالكم وديال الجميع ان شاء الله يا رب العالمين. ايوا هذا هو الطبق اللي صيبت معكم هذا النهار، نتمنى يعجبكم، نكون في حسن الرضا ديالكم خوتي المشاهدين اينما كنتم. تقبلوا عليا الحاجة اللي بسيطة واللي موجودة في اي بيت كنوجدوها، اقترحوها ونوجدوها لوليداتنا. ونتمنى هذا الطبق يعجبكم. اللي في الطنجره صبيته كامل في الغطار. المهم ما ندخلش على المشاهدين ديالي، نتوما مالي الخير، كل واحد عنده خيره في دارو. الله يرزقك الصحة والسلامة.